Oui البنات، السلام عليكم. اليوم ان شاء الله البنات، شوفوا البنات العجينة هذه تاع السفنج اللي درت بها راح نديرها خبز، ندير خبيزات صغار وندير خبزه تاع الوسمو بهذيك العجينة اللي شاطت لي. ندير خبزه، هذو خبيزات صغار. شوفوا يا البنات، voilà هادو نديرهم في الفرينة نمرغدهم. شوفوا البنات نديرهم في la farine نحطهم، voilà البنات هكذا. voilà شوفوا البنات، voilà البنات. اي هادي نديرها خبيزه تاع البيتزا parce que كاين عندي la sauce et tout البنات. Voilà voilà البنات، voilà voilà البنات. هادي نديرها لهم خبيزه parce que درت لهم قبيلة درت لهم les fricassés. اليوم نهار العجين يا البنات، اليوم نهار العجين، اليوم نهار العجين. Voilà البنات، voilà voilà البنات. نحاول اني باش نديرها مدورة. Voilà البنات، درت غير خبيزه صغيرة parce que الدراري يحبوا البيتزا، درتها لهم خبيزه غير صغيرة البنات. Voilà شوفوا، voilà دوك نديرها في الرسمو، في الطاج، في السنيوه. Voilà البنات، ها هي. Voilà درتها غير صغيرة، درتها على حساب ولادي، على حساب اللي كاين شايتو، زدتها غير زيادة. Voilà البنات، voilà اليوم عندي هاد، دوك نوريها لكم ان شاء الله. سمحوا لي دقيقة نحل البواطه تاع طوماطيش et après. شوفوا البنات، ها هي la boîte، elle est prête la sauce. Voilà le fromage aussi، ها هو البنات il est prêt، ها هو fromage râpé et tout. والطوماطيش نحلها برك البنات، نحلها. سامحوا لي البنات فيه ونرجع لكم. Voilà voilà البنات، voilà voilà. Voilà البنات، voilà la sauce البنات. شوفوا la sauce elle est prête، la sauce راهي واجدة. Donc سمحوا لي برك هنايا ما bon. ها هي البنات، شوفوا دوك ندير la sauce elle est prête يا البنات. La sauce واجدة، هذه نشريوها واجدة. نتوما اللي كيما في الجزائر et tout، الا ما عندكمش هذه طيبوا la sauce اللي مالفين طيبوها. انا موالفه ندير la sauce تاع البيتزا، mais comme عندي هذه وحاره و et tout، j'ai préféré ندير خبيزه لولادي. Voilà تاع بيتزا toute simple. بيتزا يا البنات راكو تعرفوا، بيتزا طوماطيش، كاين اللي يحبوا يديروا لها البصل، كاين اللي يديروا لها الحار، كاين اللي يطيبوا طوماطيش وحدها ويديروا لها les herbes de Provence. كل واحد كيفاش، كل واحد واش يحب يا البنات. انا نحبها bien dosée، فيها بزاف les tomates. انا نحب الطوماطيش يا البنات. هذه هي وهذا هو. Voilà البنات، voilà voilà. راني دايرة la concurrence مع بنتي، puisque بنتي chef de cuisine ما شاء الله. انايا راني نبين في روحي قدامها. Voilà يا البنات، بنتي ما شاء الله عليها دير la cuisine، دير très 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 bien ما شاء الله. تحياتي لاسماء وناس شرشال، ناس برج الغولة، Tout le monde, لوليداتها، tout le monde, tout le monde, tout le monde. يا البنات voilà، شوفوا ها هي ها هي. حاولوا انكم تمشيو bien bien bien. Voilà البنات، نزيد يا البنات. نزيد ندير الزيتون ومن بعد انا الفرماج نديرو من بعد. Voilà voilà البنات، voilà. ومن بعدها le fromage يا البنات، ها هم راكم تشوفوا يا البنات. Voilà نديرو le fromage، سمحولي parce que راهو bloqué. Voilà البنات، voilà كل وحده كيفاش طيب، كل وحده كيفاش عندها. Voilà البنات، ها هي. انا نقول لكم الصح، انا نحب ال fromage في البيتزا، نحبه مليح مليح مليح. ندير بالطبع باش يجي بنين، تجي البيتزا تاعنا تشهي يا البنات. ان شاء الله نتوما موالين الخير، نتوما موالين الخير البنات. سمحوا لي ولا راني نشهي فيكم، سمحوا لي. Voilà البنات، ها هي. دوك نديرها في الكوشة وان شاء الله. Voilà ها هي البيتزا تاعنا، وان شاء الله دوك نطيبوها. وهذه هي. Voilà قبيلة درت les fricassés ودوك درت البيتزا. اليوم نهار العجين يا البنات، اليوم ما نخرج ما ندخل، اليوم غير العجين وهو للقدام. ان شاء الله شهية طيبة ليكم ولينا وكاع الجميع الاخوات. نحييكم ونقول لكم بسلام عليكم. في فرصة قادمة ما تنسوناش تدعمونا ب like وتشتركوا في قناتنا ان شاء الله، وربي معكم وربي معنا. ونهدي لكم نهدي لكم يا البنات هذه الطبيعة اللي راهي السكات يا البنات. شوفوا يا البنات، نهدي لكم هذه الطبيعة ونقول لكم الى اللقاء ان شاء الله في الحصة القادمة باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وما ننساوش الصلاة والسلام على خير الانام. السلام عليكم.